الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الدين مصطفى. بسم الله بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله بسم الله الدين مصطفى. بسم الله الله ملكنا. بسم الله بسم الله بإيدين ملكنا. بسم الله بسم الله الله ملكنا. بسم الله بسم الله بإيدين ملكنا. بسم الله بسم الله وأنا عمتنا. بسم الله بسم الله بحي جهتنا. بسم الله بسم الله وأنا عمتنا. بسم الله بسم الله بحي جهتنا. بسم الله بسم الله الله أكبر. أذن وكبر. الله أكبر. أذن وكبر. وقول يا رب بمصر تكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله بسم الله. ما هو شيء عجيب أن ترى آية مترجلة متجهة نحو ما يسمى بالمسجد، آية نوتها ما يسمى بالقرآن وكان قرآنا يمشي، لأنه لا ينطق عن الهوى ولا يتنفس إلا بالمسدس، وقال لك التلت لطعامك، التلت لشرابك، التلت للواقح الرياح حتى تتمكن من التدبر. تبدأ بلواقح الرياح يليها الماء إلى أن تصل للذرة الذرية من كلام. فعندما ترى آية مترجلة تنشق مما يسمى بالقرآن وتسألها بما أنها نفس تسعى ركبها مأمورة بقانون نوع الأمر، إلى أين أنت ذاهب؟ إلى المسجد. ماذا تفعل يا آية عظيمة لا تعي مقدارها؟ يقول لك سأصلي ركعتين الفجر. طيب ماذا تعني كلمة الفجر؟ طبيعي انه يجاوب بيقول لك هصلي ركعتين الفجر. طب يا سيدي انا عرفت انك هتصلي ركعتين الفجر، انا ما بسألكش الفجر ايه كركعتين، انا بسألك عن مصطلح الفجر. أنا بقول لك رايح فين؟ بتقول لي هصلي الفجر. يعني إيه الفجر؟ راجل بقى هتعلم، ما أنا عايزك تعلم. تقول لي يعني أصلي ركعتين الصبح. طيب يا سيدي، الفجر يعني أصلي ركعتين؟ يقول لك أيوه. طب ما فيش أي حاجة تانية؟ يعني معنى الفجر ده طالما انه سمعت الفجر يبقى اقوم اصلي ركعتين وخلاص كده يبقى ده الفجر؟ يبقى ده الفجر. طب هذا المصطلح دلنا على نواة قائمة على زوجين، اي ركعتين اللي يشكل زوجين الرتق، وبناء عليه بنصلي ركعتين تذكير بزوجين الرتق قبل أن يفتقهما، إلى أن نصل لما يسمى تسنن وليس بفرض اللي هو المشرق. يبقى ظهر لهذين الزوجين ما يسمى ذرة النار اللي أدت إلى هذا المشرق. يبقى لابد أن أتدبر ماذا يفعل. ولذلك قال لك الصبح الفجر والظهر والعصر والمغرب والعشاء والصلاة الوسطى أوصى عليها لأسباب.
والعصر. تلقى والعصر هي الصلاة الوسطى، لأنك ما تدبرتش الفجر. يمكن العصر تعب، ما انت ما خدتش بالك من الفجر ولا مشرقه. الفجر ان ده زوجين الرتق لسه هي سرمده، مادتين الرتق لسه ما ظهرش عمل لهم على نبوح. عندما يظهر بقى المشرق حاجه عظيمه، اقوم اصلي ركعتين المشرق. يبقى يبقى ده تسلل بقى، لان الفرض له معايير ومقاييس، والسنه لها معايير ومقاييس. بداخل هذه السنه اشياء من قبيل هذه الفروض، زي السجده، زي ركعتين شكر، زي حاجات كتير قوي ما احناش حاسبين ليها اي حسابات الا وعصاتي ومعزاتي. رايح فين اصلي ركعتين؟ طيب يا سيدي الفجر ده مصطلح العلمي ايه؟ ماذا يعني؟ هل هذا الانفجار الكوني العظيم؟ ولذلك قال لك ركعتين حتى اتذكر الزوجين، وما قال لك تسنن كده المشرق حتى اعي ان هذه الذره اللي اتت من السبعين حتى تنير هذين الزوجين وتؤدي لفصمهم، والحركه الدائبه بقانون دائمه، لان مصطلح دائبه كما ذكرت متجدده في الترتب. فعندما اوصى بالصلاه الوسطى قال لك اذا عديت من الفجر ده اللي انت ما شفتش فيه حاجه وبتقول بس اصلي ركعتين، ودي المشرق ده تسنن ومش مشكله، مش مشكله يعني ده مش مفروض عليك، هو مش مفروض عليك فعلا، بس اذا عرفت قيمته انت نفسك وكفاك بنفسك عليك اليوم بصيره وحسيبه. ما انت اللي سايق، السائق والشهيد درجتك. نشهد ان الله اعطاك مش 10 11، يعني 10 مباركه. ال10 كنواه وانت اللي ناسي نفسك شكلت رقم 11. يبقى هنا اما اوصى بالصلاه الوسطى يبقى لابد ان نتدبر ما قبلها وما بعدها، لان ما قبلها يعني النشأة، اي خير ما انجبت حتى يضعون هذا القسطاس، وما بعدها من ياتي من خلفك وانت بينهما شاهد على العصرين. يبقى عرفنا ان الفجر بشكل بسيط ومبسط انه ركعتين، ده اللي نعلمهم من خلال مصطلح الفجر كصلاة الفجر. ركعتين واقوم جارع الشغل على طول، واخلص الشغل اجي بقى اشوف ادحلس. في عندك 8 شغل، في عندك 8 نوم، في عندك 8 تدعوس مع اصحابك وهنا وهنا وتتناقش في العلم الحديث والمتطور وتعلم اهلك بما اتيت به من جديد، يبقى دي قاعده مثمره لو على قهوه. تناقشنا كده واحنا بنلعب ضمنه في شيء مفيد، طلعنا بارقام عجيبه من خلال انا فتحت لك الشيش بقت 7 وبقت مفتوحه ديمومه. يعني فيه ما عادتش قافله، عادت فاتحه. فين الجديد؟ وكل يوم هو في شأن. وضع لنا هذا اليوم مقياس الى ان يصل الى اعلى عرش الرحمن والى اسفل بما يسمى الفنتو مرورا بالنانو، الى ان تصل نواه المثلث اللي يشكل الناموس الأعظم، وما أوتيت منه يشكل مثلث نواة الذرة لوقح الرياح. فعندما نعي التأكيد القرآني أي النص القرآني اللي بيوصينا على ما يسمى في الفروض بالعصر، اعرف ان العصر اروح اصلي العصر. طب العصر ده معنى الاسم بتاعه ايه؟ ليه اسمه العصر؟ ما بقاش عصيره او عصاره او معصره، لان العصر تشكل لما ذكرت نواه، لمن يتدبر بقانون الاحرف والارقام، حرف حرف
الواو واو قسم وتعريف، اللام الألف الصراط المستقيم، اللام لام حركي، العين عنصر عنتر، الصاد صادو اللي كان خير مصاد ما يسمى الصيد الحر، وأنت يا هذا الملك خير هذا الصيد الحر، لأنك صائد كل هذا الصيد ولن يصيدك إلا هو وحده سبحانه وتعالى، فعظم حتى صيدك. وبناء على هذه العظمة نتحدث حتى نرتقي إلى مستوى من يسمع، لأن الكل محتاج يسمع حاجة حديثة جديدة تشكل لنا نور العلم المتجدد بقانون الدائب، يعني المتجدد باستمرار، دائم ثبت على دوام شيء معين، لكن دائب يتمدد. بيبقى في بقى فرق بين دائم ده شكل موحد دائم، ودائب أي مترتق، ومصطلح دائب يعني ترتق متجدد. يبقى دائب متجددة، كيفيتها قائمة على التكتل، إما الإنسان يتكتل بنوع الأمر ببرق البصر، ياخد الأمر يتكون إلى أن يعود في برق البصر، لأن ده المقياس الرباني، أعطانا الطرفة عين ووضع لذاته برق البصر، يعطيك البرقة وياخدك في برقة. بس هل أنت جاهز للبريقة ولا البريقة اللي في الليبيان؟ ما هي دلائل، ولكن لا نتدبر أي دلائل، لأننا فاقدين ما يسمى قانون الأحرف والأرقام. وذكر في القرآن الألف حرف واللام حرف والميم حرف، ولكل حرف حسنة، وادانا المقياس الحسنة نتدبرها أنها في ذاتها 10، لأنها نواة العشار، بعد أن اكتملت أعطاك إحياءه هو قائم على الأربع ككوني، وإحياءك أنت قائم على 9 حتى يديك 10 كاملة، وأنت رقم 11 يبقى ويضاعف، يبقى ادانا المقياس حسنة. الحسنة دي فوق اللي أعطاه لك كامل، لأن ما بياخدش منك ويعطيك، لا، ما هو بيوريك معنى البركة، قبضة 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 قبضة. احنا تايهين في لواقح رياح، داخل لواقح رياح وبها قبضة ومجسمة. مين يخترق هذا المثلث حتى يوضع كون في لواقح رياح وغير قادر على اختراقه، وله معايير ومقاييس نسبية وكونية؟ فهنا العصر قلنا ليه ما اختارش أي اسم تاني، ادانا العصر لأنه اسم على مسمى. والظهر بعضنا لبعض ظهيرة، الشمس طلعت صلينا المشرق، يبقى بعضنا لبعض ظهيرة. العصر يبقى أعطي أهلي وأولادي ومن أجلس معه من هذا العلم، لأنه ينجب. العصر أعطاك 4 هيقعدوا على طاولة، الصبح بيبقوا 2. إزاي؟ ده محتاجة نظام، زي ما الفرض كده هوريك نظامه يشكل مقلاد لأنظمة لها بداية مؤدية إلى اللانهاية، كل نظام له بداية مؤدية للنهاية، لأن النظام يشكل نواة أي مفتاح لمنظومة. أمال ما أنت ماشي ب9 و9 من 1 من 10، ومصر انك انت اللي وصلت له، ومنكر حق الله اي خلقه. ما هو انت 9 و9 من 10، وال10 عند الله 1. علمت علوم ال10 يبقى انت عديت من 1. ما علمش علوم ال10 من اول زوجين الربط، زي ضرب نار 3 4 5 6 وقبلهم 1 و2، يبقى قبل الواحد الزارع، 2 ادي اول الازواج، 3 المقياس بقى اللي هتشوف بيه ولا ايه؟
فمن خلال هذا الحديث بنستنبط ايه؟ وعايز اوصل لك ايه؟ هو ده مضمون الحديث. عايز اعرفك ان واحد يشكل لنا رقم واحد، 1 جنيه، واحد هلف، واحد شنف، واحد معفن، واحد اي حاجه في اي حته بيبدا من 1 جنيه. واحد طيار، واحد زمار، ما هي ذره مؤديه الى مجره، ونسبه وتناسب وحسب تحديد النسب، وليتنافس المتنافسون بشكل محترم. فهذا رقم واحد ادانا واحد لمصطلحات عديدة، عرفنا ان هو ده رقم واحد، بس وعينا ان رقم واحد ده له علوم. نعرف ان واحد بس، واحد شخص، واحد شيء، صفة واحد على اي شيء، ولكن ما وعينا ان له علم. كما الفجر، ما هو ده اول حرف الف، ورقم واحد يشكل نفس الالف، ولكن يزداد الهمزه ان كانت تميز بقى ان كانت اي ولا ا ولا ا، وكلاهما شرط. وبنستأصلنا حتى الهمزات، فده شرطه وده شرطه. اقول لك انت حطيت ايه؟ تقول لي واحد، اقول لك طيب واحد ده انا عرفت انه 1 جنيه، واحد انت وواحد انا، يبقى انا واحد في واحد. فصلنا تفصيل كما فصل. ما هو القرآن ينشق من خلاله آيات، هذا القرآن يشكل نواة، هذه الآية تشكل العنصر. علم متجدد من خلال تدبرك في هذه الآية يشكل شعبة تورثها للشعوب القبال من بعدك. ابدأ بأبنائك. دي نصيحة ابتغاء مرضات الله للأبهات اللي أعلم من الله إنها مش فاضية تبحث عما تورثه لابنها غير 1 جنيه، ولكن ما فهموش مقابل هذا 1 جنيه يا ابني علم كذا. هذا العلم يجيب لك هذا الجنيه بسائقه. الجنيه يشهد انه جنيه، وسائقه اللي هيتحكم فيه حتى يكون لنا العملة آية. يبقى عندما أعي قانون الأحرف والأرقام بفهم معنى الجملة حرف حرف حتى تديني مصطلح الجملة. يبقى أنا كده فهمت معنى الجملة وبتقصد إيه علميا، وعرفت معنى 1 جنيه ورقم واحد يعني إيه مقابله علمي. يبقى أنا أفهم إيه الحكاية، لأن ابنك هيفهم وهيضحك عليك، وأنا أب زيك ما أقبلش إن ابنك يضحك عليك بما إنه سبقك ويجي يكلمك تنكر تتحنس وتخنس وتحنس، يجي ابنك يقوم لسعك على قفاك. يابا إيه ده؟ أصل يابا أنا مستنيك أنت اللي تعلمني مش أنا اللي أعلمك. كما كان لنا أبونا أبو الأنبياء إبراهيم وأباه آزر، ففرق شاسع بين إي وآ، وما بينهما الألف اللي استوى. ما هو عندما تعي قانون الأحرف والأرقام سترى في القرآن جنان، جمع جنة، كل حرف في ذاته يشكل نواة جنة لها بداية مؤدية إلى اللانهاية، بها عبير لا يعلمه إلا الله، ثم علم هذا الحرف اللي يدلك عن ذرته وعبيره وخبثه وخبائثه ومقياسه، اللي لك هنا بداية بتؤدي إلى اللانهاية. ورقم 2 بيبدأ بالأزواج، بداية اللانهاية. 3 المثلث له بداية مؤدية إلى اللانهاية. 4 التورث، ولنا المقياس الأرض زائد القمر زائد الشمس زائد النجم جمع نجوم 4 حاجة عظيمة.
عشان نعرف ليه فيه فرض 4 وفيه 2، والسنن دي اتحطت لا عشان للبيب، لأن السنة دي اللي تشكل آية انشقت من نواة القرآن هتتدبر. طب بتزيد عليها الصلاة ليه؟ ما هو اديها لك 2 تديني ليه إيه؟ أصل أنت هنا في زوجين الرتق، ما احنا هنتحدث على هذا الفجر. أنت عديت من الفجر إزاي؟ مشيت الظهر إزاي والناس شايفاك يا متدلع؟ إلى أن تصل العصر وبكل تبجح وأكنك ما أنت بتصلي العصر وتفكر تعصر مين؟ ما فكرتش إن رب العصارة هيعصر بقانون خالق مصطلح العصر القائم عليه علوم وما يأوي من بشر به شر، يمتلك هذا المصطلح بعلومه حتى يجسد نواة 9 مليار محترم يقتني علم بمقياس، هذا المقياس له بداية معدلة لا نهاية، يشكل شعرة في فلاه الرحمن مما يسمى نهر الكوثر. له مواقيت، ولكن اعلم الكيفية القائمة على ذات الميقات. يديك الهلال مثلثه 30 يوم، هلال الميقات مثلثه 30 يوم، لأن عطاؤه قلنا الواحد ب10. يبقى أداة أشرق الفجر بالميقات هلال الشمس أول ما تطلع الحمد لله ما عدتش سرمادة. اليوم اللي بيعدي السرمادة ده بقى بيبقى زوجين الرتق بس، يبقى ده غضب. شبورة، خيلة كدابة، تلقيح جبال بيمر عليك له مواسم ما انتش عارف الحكاية. ما هي هشة يا عم الهشة. وتسير سير السحاب وتمر مر السحاب. امال هي بتعمل ايه؟ ده يا عم منفوش، بالنسبة لفوق ده منفوش. اوعى يغرك انه في كتان وفتتان، ما انا حللته كيميائي فيزياء هيدروليكي ميكانيكي قبل كده. ارجع بس للحلقه. ولكن بوريك الهلال اشرقت الشمس، لها مثلث، ولكن لما تعلم هلال القمر اللي هو مقياس الجعزه الكبرى مقياسه 30 يوم، 3 في 10 ب30، وده العصر يبقى ده الفجر، وادي الظهر المثلث اللي هنتعامل به، وادي الرحايا شغاله بالعصر. يبقى انا مسكت وسط العصر. الله، طب انا عديت من دول ازاي؟ انا ما شفتش الفجر ده في حاجه ولا المقياس المثلث ده في حاجه، ودخلت على العصر كده انا ده ازاي؟ يبقى عندما ارى الفجر اعلم من الله انه ركعتين اعطاهم لي تدبر. طب مصطلح الفجر يعني ايه؟ يعني انفجار كوني عظيم تقشعر له الابدان. لو سمعك لواقح رياح من رعده وكركعته وضهلاء ضماء، ده انت تتحلل لواقح رياح من قوه ضغط الصوت المؤدي الى الانفجار. تتحلل بما يعادل لواقح رياح هواء في فلاه الرحمه. وكذلك يحيي الله الموتى اللابسين. كل برق البصر، لبس الرحم برق البصر، ساعة وبعض الساعة، يوم وبعض. كانت جاهزة دي أصلك ما تدبرتش 60 70 فوق ال70 وما خدتش بالك يا عم هلال إن الفجر ده مش ركعتين بس، لا ده يعني انفجار كوني عظيم تقشعر له الأبدان وتسعد به الملائكة، لأنه تهيأ لها إلى أن تأتي بخير. وبناء على هذا الخير نحن نعمل، لأن هذا الخير قائم على مثلث ترتيب أبجدي، علم ينتفع به الناس، صدقة جارية، ولد صالح. لأن العلم هو يشكل النواة لكلاهما، وإن أصبت
ما بينهما فأصبت المثلث، وإذا أصبت الابن فأصبت المثلث، رحمة لأنه رحمن رحيم. رحمن لها مواقيت، رحيم أعطى الديمومة. ما تدبرتش ليه المصطلحين من مسمى واحد؟ لا لا. ليه؟ ما تدبرتش الأزواج اللي تديك علم الأزواج، إن أنت عرفت رقم واحد أدا جنيه مقابله علمي. الواحد ده يحمل في باطنه من علم كرقم في ذاته يشكل ملك عظيم بنؤجر عليه حسنة كل ما نقرأه. مش هو مسخر لك اهو؟ ما هو ده من الملائكة اللي لا تراها، لأن هذا ما يسمى بالعلم ويشكل اسم من أسماء الله الحسنى، وينتمي للنواة الكبرى اللي يمتلكها الخالق ويسمى بالعليم. فالعليم أعطانا كتاب لا يعلمه إلا المطهرون، والكل مطهر ولكنه في غفلة. ولو ما كناش مطهرين وحبيبنا ما خلقنا وكان زماننا لابسين، ولكن في حد يعمل كده في حبيبه؟